البنات، كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ عائلة ديالي نتمنى تكون بخير وعلى خير. والدي الله يرحمهم يا ربي، يرحم خواتاتي ويرحم جميع اموات المسلمين. اليوم جيت نوجد معكم اللحم بالمروزيه بحال ديال الطياب ديال الاعراس، تبارك الله كل وحده راه كتعرف. المهم جيت نفكركم وصافي. المهم حطيت اللحم في الكوكوط، زدت عليه العطريه كما كتشوفوا. هنا العطريه كنزيد لها واحد شوية ديال القزبر يابس مطحون صافي، والثومه والعطريه راكم عارفين، شوية ديال البزار ما كنكثروش وصافي. من بعد هنا كنخليوها تشحر مزيان، ديك اللحيمات كنتشحروهم وكنزيدو عليهم بصله مقطعه ومشلضه مزيان صافي، وكنخليهم كيطيبوا وكنسدو عليهم في الكوكوط صافي. البنات يلا تبعوا معايا هنايا الطريقة بالتفصيل وبشويه بشوية باش يستافدوا البنات كاملين معنا ان شاء الله. يلا تبعوا معايا البنات. زدنا لها ديك البصيله كما قلت لكم صافي، وكنخلوها في الكوكوط، كنمرقوا الكوكوط ديالنا وكنسدوا عليها ودغيا كطيب. هاد اللحم تبارك الله فتية، ها هي دغيا كطيب هنايا، هي تمرقات بقات ديك الزويته هكداك معسوله. هنا كنشدو البرقوق كنعسلوه البنات، طبعا تبارك الله كلكم كتعرفوا كيفاش كنعسلوا البرقوق. البرقوق هكذا في الماء يطبخ مزيان، كنزيدوا له السنيده، نزيدو له شوية القرفه، الا كانت عواد من الافضل كنزيدو عواد ونزيدو غبرة، ما كانتش عندنا هنايا عواد درت غير الغبرة صافي. يكفي انك دير غبرة، يا غبرة يا عواد اللي موجود عندك. هنا اللحيمات البنات هما طابو تهراو تعلكو جاو يا سلام، ما نقول لكمش البنات. وحتى البرقيقات هما تعسلوا هنايا مزيان تبارك الله. هنا كنجيو لطبق التقديم، كنحطوا ديك اللحيمات هانتوما كتشوفوا البنات كي ولاو طابو مزيان صافي، كنحطوها في طبق التقديم ديالنا. وكنبقاو نزينوهم بالبرقوقه اللي درنا فيه الزنجلان، ولا مع يعني اللوز effilé، ولا اللي عجبكم البنات. اللي بغات دير المشماش ديرو، اللي بغات دير الكيوي يعني الفواكه الجافه معسله، اللي بغات اي حاجة عندك البنات بغات تعسلوهم، بغات يعني بغات تزوقوهم كتزوقوهم، بغات تخلوهم هكذا كتخلوهم. انا هنا عندي توفر عندي غير البرقوق، زوقت غير بالبرقوق، كنديرو هكذا في الزنجلان شوية، بديت هي كنزوق البرقوق هكذا كنحطو وكندير العود فوق منه الزنجلان. وما تنسونيش البنات من abonner، الله يرحم الوالدين، تابوناو معايا في القناة ديالي ودعموني واشتركوا معايا، يعني نتوما والعائلة ديالكم والاصدقاء ديالكم، صيفط لهم الفيديو بارطاجيو معاهم باش حتى هما يستافدوا. رغم ان عارفه البنات تبارك الله المغربيات راه حادقات، تعرفوا ديروا ما احسن وما احسن تبارك الله عليكم كاملين البنات. شي like مزيان و ما عندكم اي حاجة ما عندكم البنات من عسى الله يرحم والديكم، ما تنساونيش بزاف تدعوا معايا تكبري القناة ديالي ان شاء الله، الله يرحم الوالدين. وشكرا بزاف البنات، بارك الله فيكم، الله يحفظكم ليا كاملين كاملين. واللي عندها والديها الله يخليهم ليها وتفرح بهم ان شاء الله، واللي توفى والله يرحمهم ويرحم جميع امواتنا يا ربي. وشكرا البنات، ما تنساونيش البنات، شكرا بزاف.